وفي اختك شمس زين لو برد طعمه يروح. وانت يا شيخ اسماعيل يا بخيل، ما تجي تقعد مع ضيوفك. انا جيت اهو. اسمع يا شيخ سلام، انا سبتك تطلع لبنت عشان انت خالها، لكن ثلاثه بالله العظيم لو عقلك الصغير قال لك انك تكون مرسال بينها وبين والد الجبل قدام اخوك اهو، لكون قاطع خبر جابر ورجل مرساله. خبر ايه يا اسماعيل؟ هتزعجنا في بيتك تشتمني؟ وانا ما اكلش ما ادقهوش، توكلني وتشتمني؟ هي دي الامانه يا شمس. خبر يا اسماعيل، مزعلك نفسك الاصول؟ الشيخ سلام يبقى خد ليله، ما هوش مرسال من حد. تعال تعال اقعد على الوكس وقعد ولد عمك. تعال حتى انت كمان يا سلام جاي تقطعني ببيتي؟ ضحك عليك واستهبلك اللي اخوك اواه وقال لك هات لي بنت اختك. لحد هنا وتلزم حدك؟ الشيخ سلام مش يقبل. الشيخ سلام دي هي احسن الناس، ومفيش وكيل عندك يا اسماعيل. يلا سلام. ويا عم هسيبك لوحدك. انا كده كل الناس عارفه اللي زعل الشيخ سلام يبقى زعلني، وزعلته كبيره قوي عندي. اسمع دلوقتي، بنت عقلها مش فيها وقعد جابر الكلب وسطيكم ما عجبنيش، وانا يا همام ما تعودتش اشرب مع ميه القشايه. لو عاوز نصفه بعد جابر عن طريق احسن. هتأمرني ولا هتهددني يا اسماعيل؟ انا اللي اقول من اللي يقعد ومن اللي يمشي. وانا نفسي ما مسمحاش في قعاده. يا انا يا هو. انت تقول غلطك ويقبل يرفض، وغلطك بعد شتيمه الشيخ سلام مرفوض يا اسماعيل. يلا يا واد. والله ما هتنقله من غير عشاء. يمينك في رقبة جوزك. يلا سلام. همام سلام. قضي على اخواتي في بيتك يا اسماعيل. طب يمين مرة لو ما رحت تنادم عليهم لروح معاهم. في 60 غارة غوري، انت فاكراني حمسك فيكي؟ ده انا هطلعك بيدي. عارفة ليه؟ لانك مرة ما تحميش عار، وقلتها لك قبل كده، لو بنتك طلعت هتطلعي وراها. غوري سيبي بنتك. مرحبا يا شمش، اللي جابك في عود الليل؟ اسمعي زعلنا كلنا يا صالح، كلنا. اسمع يا جاب، انت ليك في الجوار سنين ما شفتش منك غير كل طيب. الحمد لله. عودك يا جابر ما تجيش المنظر هنا غير لما شيئ لك. ليه؟ اسمع وخلاص، غير كده يا في بيتكم يا في المجلس النهاري، لكن ما تجيش المنظر هنا غير لما شيئ لك. حصل مني حاجة؟ وبعدين ما تسمع الحديث، لو على الشيخ سلام يبقى يروح لك، لكن المنظرة لا. وطريق بيت الشيخ اسماعيل ما تعتبوش واصل. علم؟ علم يا شيخ العرب. انا عارف انك راجل وعارف ان عندك تقدير للامور، ولا ايه قولك يا سلام؟ مفيش قول بعد قولك يا همام. بنت اخوي مش ليك يا ولدي، وشيخ اسماعيل غالي قوي عندي، وانت مش رخيص يبقى تسمع الكلام. حاضر. يلا روح بيتكم ومش بقش هنا تاني، ولو خالفتني هيبقى دمك حلال اسماعيل. يلا يا ولدي روح. اقعد يا سلام وفهمني، انا عارف انك ما تكذبش. ايه اللي جرى اسماعيل كده؟ ليلة طلعت وانا نظرتها
وخدتها من وسط العيال اللي هتضربها بالطوب وقعدتها ورحت جبت لها بردة ورجعت وروحتها. قعدتها فين؟ مع جابر؟ لأن ما غبتش عنهم دقيقة ورجعت اللي جيته مرمي على الأرض غسيان. يا حد الراجل يعمل أكتر من كده؟ أنا قلت له يتجوزها إنما مخه ملوي زي فردة المركوب اللي ملهاش أخت. أنت اللي لازم تتجوز يا سلام. أنا؟ وأنا مالي كده؟ حالك مايل، حالك مايل يا سلام، ما ينفعش تفضل كده على طول. أنت هتعدي حالي بالجواز يا همام؟ أنت مش راجل ولا إيه؟ أيوه راجل. يبقى تتجوز وتتلف عروستك بدل المصايب اللي عاملها. لا مش كده، أنا عاوزك تعيش حياتك، تعرف الدنيا، الدنيا فيها حاجات حلوة كتير، زي ما ذكر ربنا حلو، الحياة حلوة يا ولدي، اتجوز وخلف. مش معنى دلوقتي؟ ما أنا طول عمري كده وراضي ومبسوط. بس أنا مش مبسوط، أنا حاسس اللي أنت فيه دي تقصير مني. إن سلام والد الشيخ يوسف لازم تتجوز وتخلف، أنت كبير والد كبار وحالك ما عجبنيش. حالي ماله؟ ماله سلام؟ لما تتجوز وتجيب عيال هتعرف حاجات أنت معرفهاش، هتعرف يعني إيه عيال وبيوت. عاوز شعر ولا عاوز اتجوز؟ انا عاوز اتحاسب على روحي انا بس ياهي، وانا قادر على روحي عشان اجيب روح تانية جاري. يا سلام انا ما احملش عليك كلمة، لما غبت عني عقلي وقلبي وجه عليك وجه، لو شيخ اسماعيل او اي مخلوق قال لك كلمة عفشة انا ما اسكتش. أنا أبوك، أخوك الكبير زي أبوك، لما أقول لك كلمة تسمعها هتعصاني؟ يعني هتخصبني يا همام؟ لا، بس أنت هتسمع الكلام، وأنا هعمل فيك حاجة عفشة، أنا بقول لك اتجوز. ومين ترضى بيا بس؟ أنا محدش يرضى بيا غير نفسي أنا بس يا همام. كأنك عبيط صح، أنت معرفش أنت مين ولد مين، خلص الكلام، لما أقول لك تتجوز يبقى تتجوز. يمكن يا همام، يمكن. انت مش بتاكل ليه يا خليل بيك؟ موقفك من حسين بيك يمنعني من الاكل في بيتك. حسين بيك عصى الاوامر وخان العهد. العهد اللي بيننا وبينك يمنعك من اصدار قرار بنفيه، وانا ما لفتوش غير بعد ما اتاكدت من خيانته للعهد، وانه مد ايده لصالح بيك وهمام، وانه كان عايز يجي يقعد مكاني هنا بالغدر ويقضي علينا كلنا. يبقى مين فينا اللي خان بقى؟ معاذ الله، اذا كان كده يبقى خان القسم. وعلشان خاطر العهد انا ما قتلتوش. شفت بقى يا خليل بيك ان انا فضلت مع العهد لغايه اخر لحظه مع علمي بانه عايز يقتلنا كلنا.